الكرار، ابو العبد، تعال، وين كنت؟ موجود. جاي افكر بعملية. شنو؟ سولف. عملية خطف وتسليم. ايه. بس هاي صعبة كلش. ليش صعبة؟ ما هي صعبة علينا. انا مراقبة واموره مضبطة، هذه الفلوس 24 ساعة بسيارته، بس مسدسة وياه، فانا وياك ما نقدر بوحدنا، نحتاج بعد ويانا. زين، ليش ما تخابر صاحبك ضرام؟ شو تقول، يوقف ويانا؟ يوقف ويانا، غير صاحبنا. لازم اخابره ونشوف. خابر له وشوفه. زين. لا، هسه خلينا نشوف. تمام. الو، السلام عليكم ضرام، شلونك؟ اقول لك من الاخير محتاجك بشغله وضروري تجينا هسه، لازم للبيت. اي والله اكون ممنون لك. تعال تعال، ننتظرك. تمام حبيبي، مع السلامه. ها، راح يجي؟ هسه ان شاء الله هسه. خابر. لك ابو العبد، اذا نجحنا بهاي العمليه راح نطق طقه كارثه. انا اقول لك انا بتابع. هذا ضرام، قوم افتح الباب، قوم. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، اهلا بك ضرام، شلونك؟ عقيل. حيا الله عقيل، اهلا بك. قول عمر. سريع، محتاجك بعملية وياي. شنو؟ خير ان شاء الله، قول. وما انت صديقي واخوي وما نختلف، ها؟ مين؟ مراقب واحد انا صار لي فترة وعنده فلوس غير المبلغ، وانا وعبد ما نقدر بوحدنا، فاحتاجتك وياي. إي، بس احنا شنو عندنا منها يعني؟ اجيب لكم قسم من الفلوس، نتقاسم احنا وياكم بالنص اذا نجحنا بالعملية. خوش، ما اشكال. جاهز؟ جاهز. وياك. بعد أقول لك. ما حد يدري، انا وياك والعبد وصديقك عقيل، مو؟ اي، عقيل وياك هذا. تمام. خوش، بس توكل؟ احنا توكل، بس بعد لنا بالنص احنا غير. ان شاء الله بالنص، احنا اذا نجحنا بالعمليه غير لكم نص ولا نص. تنجح ان شاء الله بعد. وعنده فلوس خير من الله. بس واحد هو؟ واحد هو، بس عنده سلاح وياه. سهل سهل، لا سلاح. ما يعرف واحد من جهتنا. بدنا سلاح. وما اجيب واحد غريب، منه انت صديقي وعارفك وتعرفني، فاشترك سوا بالعمليه. خلاص صار. تمام؟ يوم تريد. نبقى على اتصال، انا اتصل بيك تلقاني بالمكان. لا، ان شاء الله. ماشي؟ حياك الله. مع السلامه. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. الو، السلام عليكم حبيبي ضرام، اقول لك احنا يم بابكم على مود نروح المهمة اللي قلت لك بيها. يلا حبيبي، تعال حبيبي، مع السلامة. راح يجي ضرام. okay. انتظره هنا؟ ايه، عادي عنه. يلا. على جدر. إيه. وعليكم السلام، اهلا وسهلا ضرام. تعالوا شباب، شوفوا الحالة راح تصير كالاتي. نعم. هذا بيته الجديد جايبني بيه، وانا مراقبه زين، كل يوم جايب هذا البيت. حلو. واضح؟ سيارته وياه هو، وفلوسه وياه، ومسدسه وياه. احنا راح نسوي شغلتنا على اساس السياره عطلانه. حلو. واحد من الولد راح يوقف يمه على اساس يحتاج مساعده. اثناء ما راح ينزل يساعده احنا نجبته. تمام. واضح شباب؟ واضح. مستعدين؟ مستعدين. جيد. يلا. خليكم جاهزين شباب، خليكم جاهزين. عندنا البنيت الآن. افتح البنيد، افتح البنيد، يلا بسرعه. تعال تعال يا الله يساعدك. الله يساعدك حبيبي، حياك ان شاء الله. البارت مالتنا قاعد. صار تدلل، صار حبيبي، صار. الباص تحت مالتنا ما ادري شنو. سهلة سهلة حبيبي، والله خبر لنا رحلات يا صار. بس افتح الصندوق. يلا سهلة بسيطة، معوز عندك شيء يحط ضغط مالك. خاطر عائلة واطفال يا معودين، اخذ كل شيء معودين. عقيل عقيل. هذا الرام. تعال، شنو هذا، ما خبرنا؟ لا والله ما خابرني لحد الان. شو ما دور حصة؟ شو ساكت ولا خابرنا لا ودانا شيء. شو تقول، اتصل عليه؟ اتصل عليه يلا. الو، نعم. الو، هذا الله يساعدك. الو، من وياي؟ ضرغام، ضرغام وياك. اقول لك شنو ما وديت حصتنا؟ يا حصل شنو؟ حصل ولا زلمة هذا قتلناه وخذينا سيارته وفلوسه. ماكو شيء، ولا ولا حصل ولا شيء ولا بطيخ، ماشي؟ شلون، ليش؟ الفلوس انصرفت وراحت. يعني هي صارت. ايه. زين، حصلنا احنا. شلون؟ وحصتنا احنا. ماكو اخوي، ماكو، كل حصة ماكو بعد. بس ايش راح نخرب احنا رضا، بس ايش راح نخرب؟ فلوس ولا اخذنا، شو صرفنا؟ بسيطة بسيطة. انت ايش تسوي؟ بسيطة بسيطة. سمعت ايه. نروح نشوف اللي وين، بس راقب اللي وين وما نطلع مثل ما قلت ذاك الزمن كده. ان شاء الله. قول نشوف هذا ان شاء الله. الو. عقيل، شنو اخبارك؟ ضرغام. اه. انا حاليا جاي اراقبكم للدخول البستان. شو ما حد؟ هو صاحبي. ماشي جاي، وين انت من يلا. البستان يلا. هسه؟ ننتظرك انا بالشرق. ماشي جاي. يلا. اخذناهم، الله جابك. لك شنو هذا ربي؟ جيب لي فلوس. ماكو كل فلوس. مثل ما اتفقنا وقتلنا الزلمة وقلت بالنص جيب الفلوس، لا قلت لك وتكفيني كاسر دم بيني. مستعد اضحي بروحي والفلوس ما اعطيها. كل الهلا بحبايبنا ومتابعينا، متابعين قناة منوعات أهل الجنوب. طبعا يشرفنا ويسعدنا أنه قمنا بعملين مو بعمل واحد مع قناة رضا روجر والشباب، بارك الله بيهم، وإن شاء الله التوفيق للجميع. راح ننزل رابط قناتهم جو الوصف مال قناة أهل الجنوب، فنريد متابعتكم ومشاهدتكم الرابط قناة رضا روجر، وإن شاء الله ما تقصرون حبايبنا، ونشكركم جزيل الشكر على 100,000، تعدينا 100K، وإن شاء الله أنتم ما تقصرون وفرحتونا وفرحتوا الجميع، وإحنا سعداء بهاي الأجواء الحلوة صورناها. توصلون رضا روجر 100,000 مشترك. اي والله همتكم نريدها، نريد همتكم، ما ظل شيء، هو ما ظل شيء، وان شاء الله يوصل شيء قليل. وصلت 94 لو ايش قد؟ 94,000 يعني 6,000، وان شاء الله يوصل. فحبايبنا ومتابعينا. متابعينا متابعين قناة منوعات اهل الجنوب، نريد دعمكم وتواصلكم ويانا. الرضا روجر وكل الهلا بيكم، ومع تحيات رابط قناتي الجميع. بالوصف تلقونه. ان شاء الله. مع السلامة. مع السلامة حبايبي. على راسي.